من المحرك الكهربائي إلى العمود ترس 7 يتعرض الخابور للقص. إذا كانت القوة المماسية المطبقة égale هذه، والقوة التطبيقية الانزلاق RPG égale هذه، والخابور من الشكل B أبعاد تاعو هذا ال A، هذا كيما نقولوا العرض، وهذا الارتفاع، وهذا الطول كيما هنا في ال schéma. هنا عندنا 3 égale A، هذه ال A وهذه ال B وهذا ال L، donc هذا ال L وهذه ال A هكا، وال B الارتفاع تاعها هذا ال B. Donc كي يكون هنايا كاين من داك في واحد les exos هكا في الباك يقول لك عطيني وين يتقص الخابور، دير له schéma تاعي normal تعرض للقص. Donc نروحو للاخر تاعنا tau t égale، عطينا F t، نديرو F t sur S هو المماسية، F t sur S، وعندنا tau أقل من RPG. أقل من RPG. Donc ال S تاعنا، ال S كي يتقص هكا ندو المساحة، كي يتقص تاع الخابور تاعنا ندو غير الطول هذا. نديه هكا، ما ندوش الارتفاع، ما عندنا ما نديرو به. Donc ندو ال A وال L، c'est-à-dire ال S تاعنا هي A وال L، S est égal A fois L. نحولها برك سطر، S هي A fois L، نمونطيوها هنايا في بلاصة tau نديرو F t، F t، F t sur AL و AL أقل يساوي RPG، أعطيها لنا RPG. RPG. Donc قلنا احسبوا الطول ال L، ال L ما عندناش نجبدوه منا، هذه تجي هنا وهذيك تهبط هنا. Donc واش يعود؟ يعود L، نخلوها كيما راهي F t sur A fois RPG، RPG تبقى هذيك كيما راهي أقل أو يساوي، كوبيوها هنا أقل أو يساوي، محبستش هكا أو يساوي، هذه تبقى هنا A fois L، A fois L fois RPG، RPG أقل يساوي L تطلع هنا وهذيك تهبط هنا. Donc هنا L L هنا نديرو application numérique، sur نقدرو نقلبو هذه من الجهة هاك. نقلبوها هكا ونديرو ال A تاعنا عندنا trois و ال RPG تاعنا عطاهنا 64، وهنا عندنا ال L تاعنا L. نديرو application numérique ونشوفو. Oh yeah. هي إن شاء الله. 1950 تقسيم 3 égal تقسيم 64 égal 14,13 14,13. 14,13. Donc هنايا عندنا L أقل من 14,13. هذه millimètre. Donc L هذا القطر الأدنى هو هذا اللي الأقل اللي تقدر تديه. Donc L est égal 14,13 millimètres. هذه هي.